هي تحل الباب ديال ماريو من الذهب عامر. قلت لي انا اللي كنت كنشعلك العافية وانا اللي حرقت الحاج في وجهك، الا ما خديتينيش قالت لي مازال غادي نطلع. سلام الله عليكم خوتنا حبابنا داخل وخارج ارض الوطن. كنتمنى القصة تكون عجباتكم. القصة الاولى اليوم ان شاء الله حنا نعاودوا لكم القصة الثانية. شكرا على التعاليق، شكرا على الاشتراك، شكرا على لي جيمات، شكرا بزاف. اليوم قصة ان شاء الله حقيقية من متتبعه وفيه القناة، غتحكي لينا على الاب ديالها مع واحد الجنيه. قصة اللي هي واقعية، كنتحمل المسؤولية ديالها. راكم عارفين حنا تعودنا على الصراحة بيناتنا، قلنا النهار الاول ان غنعاودوا قصص اللي هي واقعية. المهم شدوا شي coin، ديروا الليزيات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نبداو القصة. سميتي الكبيرة، العمر ديالي 56 سنة، عندي 3 الوليدات، عايشه بخير انا والراجل ديالي وليداتي. القصة ديال الاب ديالي نرجعكم سنة 1977. حنا من عائلة، حنا كاينين 3 الخواتات، اختي الكبيرة فاطمة وانا الوسط وسعاد. هذا غتزاد ناديه. قبل ما تزاد ناديه كانت ديك الساعة كاينه غير انا وفاطمة وسعاد. با محمد راجل فقير، حنا اسره فقيرة ما فحالناش. كاينه المهمة ديالنا حاجة مبارك الله يرحمها. حنا اسره فقيرة ما عندناش، كنا عايشين في البرارك. وهاد القصة هادي طرات النواحي ديال خويبه. حنا حاليا باقي متواجدين في خويبه. القصة طرات في النواحي ديال خويبه، حنا كنا كنسكنوا في البادية. الاب ديالي كان معروف بالبني، البني ديال الحجر، داك البني القديم ديال الحجر. ما كاينش شي دار كانت في الضواحي او النواحي ديال خريبكه ما كانش الوالد ديالي داير اللمسة ديالو فيها. كنا الناس على قد الحال. الاب ديالنا رجل متقي الله، بشوش، حوكي، عزيز عليه الناس، يبسط وعزيز عليه ياكل وعزيز عليه يشرب وعزيز عليه يعرض ظهره، ما كانتش كتخوف. الوالدة كذلك، الوالدة كانت من العيالات اللي عزيزه عليها الحنة، من عشاق الحنة، مراة زينة ثابتة عقلها. كانوا موالمين في العيشة ديالهم واخا الفقر، رغم الفقر بنادم كان صابر وعايش. المهم سيدي الوالد كيمشي يخدم عند الناس في العروبي، كيبني لهم الكوار، يبني لهم الحيوطه ديال البيوته. داك هو البني اللي كان بكري ديال الحجر. من تما الوالد طورات الحرفة ديالو، شنعت سميتو في الدواور الحاج محمد، الحاج محمد عيسالي من عند هاد الناس يمشي عند هاد. من غير هاد الحرفة كيحرط كيحصد. الحرط قام مع الحرات، الحصاد قام مع الحصاد. المهم راجل بمعنى الكلمة، تيجيب ولادو ما ياكلو، تيجيب لهم القف بلاصة. ما علينا. ومحمد واحد النهار ناس كان يخدم ليهم، جابهم الخدمة، وهو راجل ظريف وبطبعه حنين وحشومي ورجل معقول، وأمنوا على بهيمهم وأمنوا على خيلهم وأمنوا على بلاداتهم. كانوا يعطيوه بعض المرات تراكتور لا permis، كانوا يعطيوه يدي الخيل وتيقين فيه، فك الزريبة تيقين فيه، سخر لهم السوق تيقين فيه. حاصل راجل طيب. واحد النهار ومحمد كيف العادة كيحرط، كان وقت الحرط. قال لي السيد مول الدار تحرت في الليل ونشويه الارض رطبه وسارده، من هني حنا نكسبو قال لي الوقت شوية باش بنادم يلقى ما يدير في نهار، يعني بنادم يلقى شنو يدير بنهار، يعني خدمة الليل قال لك تسارى النهار. با محمد مشى كف تراكتور كيف ديما سايق، نتوما عارفين الضو ديال التراكتور ماشي شي حاجة مجهده، كندوي لكم على الحديد ديال 977، كندويوش على دابا. با محمد كف تراكتور، فجأة تبان لي العافية شعلت في تراكتور، كيهبط يجري يطفيها، كيبغي يطفيها كتطفى راسها، كيقول بسم الله الرحمن الرحيم اش هادشي. عاود طلع تاني في تراكتور، يلا ديمارة زاد شعلت تاني العافية، هو يهبط يلا باغي يمشي يطفيها ويطفي. ومحمد دخلوه التناوي ولا كيتشرش، مبقاش عارف راسو اش كيدير. سكت التراكتور مشى، ما قد يقول ديك الليلة حتى واحد شي حاجة. الغد ليه عندو صحابو في الدوار، عاود ليهم قالوا ليه ودي اش غنقولوا له، هادي راه في عين الجنون، هاشي في عين بنادم. هو مسكين بقى هازه في قلبو ساكت. ديك الليلة تاني وصلت المغرب، مشى تاني للتراكتور كيحرس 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 شوية تاني وهي شعل ليه العافية. ومحمد قفز من بلاصتو، هبط تاني بغى يطفي، طفات راسها. صافي تما تأكد، حط تاني التراكتور رجع بحالو. ملي رجع بحالو نعس. صباح تاني عاود هذوك صحابو عاود ليهم الخبار، قال لهم اش وقع ليا تاني البارح. قالوا له ودي شوف حنا كنسمعوا بلي كانوا الجنون ولا هذا هز موس جيبك ولا هز الوقيد راه ما يدوروش. دار بكلامهم، مشى مسكين دار الوقيد في جيبو، دار الموس. وصلت المغرب مشى للتراكتور طلع نفس القصة تاني، جي يقلب جيبو ما لقى لا الوقيد لا موس. صافي ركابي ولاو يضربوا في بعضياتهم. با محمد خرجوا لدياني وراجل كبير وبعقله، ولكن الخوت راه هادشي راه ما فيش اللعب، والانسان راه في الليل وكيحرت وقت مخالطة. سكت تراكتور مشى للدار. السيد شافو قال لي وتا 3 ايام هادي انت ما تتحرت ما والو، يلا تتمشي 2 دقائق تتبدا راجع. قال لي ودي الحاج راه ما كاين ما نخزن عليك، هذا الحاج مول الدار اللي كان كيحرت عنده، يا ودي الحاج راه ما كاين ما نخبي عليك، راه كاين وها كاين وها كاين وها كاين وها كاين. انا الشيطان قال لي تماك تسطيتي، قال لي واقيلا راه شرفتي وتخالطوا لك المواره. الحاج محمد قال لي وليتي ضربوا تزقل. عقز الوالد قال لي نعل الشيطان الحاج، واش انا عمرني كذبت عليك؟ نهار خدمت عندك عرفتيني راجل ثقة، كاينش فيا التخلويط. اللي انا ما كنسمعش بهادشي، هادشي كذوب الا جنون لا والو. نقز الوالد قال لي وانت ما تيقتينيش، غدا يلا معايا التراكتور ونحرتو بجوج، ديك الساعة حكم عليا باش ما بغيتي سيدي، انا لا كان هادشي كذوب ما نعاودش نضرب فيها الضربة. قال لي والي مالهم وين تخلو. مول الدار كان راجل شوية قبيح وقاصح، ما كانش كيامن بهادشي ديال الماورائيات، ما كيامنش بالجنون وكاع، ما عنده فكرة بهادشي. ما علينا، وصل الغد، وصل المغرب، خرج الحاج محمد وخرج الحاج مول الدار، مشاو التراكتور ركبوا بجوج. غادي بو محمد تيحرك شوية من بعيد، محمد تيلمح مرا واقفة لابسه الابيض، شعرها طويل، دايرة دره بيضاء وايه من الجامع. تينغوص في الحاج يقول لي شوف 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 شوف. الحاج يقول لي انا الشيطان، قال لي ما كيبان لي والو، اش كضحك عليا؟ قال لي واش بغيت تردني دري صغير؟ قال لي والله الحاج لا يزعينك، شوف راه فين واقف. قال لي ترى ما كاين لا جنون لا والو. قال لي هادشي عاد فيا، هادشي ما تنعرفو، ما عمرنا سمعنا به. فجأة حتى كيسمع الحاج محمد الغاوي دار كيتلفت ولقاه الحاج حدا مول الدار شاد وجهو كيغوت. لي مالك مالك الحاج انت مالك؟ لي وجهي كنحس بوجهي تحرق، حس بوجهي تحرق، ديني للدار. الوالد دور الرويد للتراكتور، حفط عافطه وحده حتى الخيمة. اوصل هبطو الحاج شي خرج يتجارى. الحاج وليتي لي شتي في وجهو بحال شي واحد فيه البرص محروق وكليطاش في وجهو. قال لي ولدي محمد هذا تأكدت وهذا عرفت، انا مسلمين وطالبين التسليم، انا تعديت عليهم، استاهل هادشي اللي داروا ليا. هو كان راجل مؤمن صافي حكمة الله وقدر الله تصرف. الغد ليه رجع الحاج محمد تاني في التراكتو شاي حرت هاهي وقفت عليه، هي تحل الباب ديال ماريو من عامر. قلت لي انا اللي كنت كنشعلك العاب وانا اللي حرقت الحاج في وجهك، الا ما خديتينيش. قالت لي مازال غادي نبقى. قلت لي انا بغيتك، بغيت نتزوج بك، طلب وتسال اش بغيتي. ومن نهارك تصبح قالت لي خانز فلوس. ابتي قال انا معك الله وبشر، ما تي قال من جنسي ما انا من جنسك، انتي من طينتي ما انا من طينتك. لا قال اعطيني التيسه، انا معك الله وبشر، انا راجل بوليداتي، ويلا زيد عندي دريري، خليني لك في التيقار الله يرحم لك الوالد. قالت لي راه والله ما خديتكش، يا ناخذك انت يا ناخذ العزيز، تخير اش بغيتي. فجأة وهي طاير من قدام، ومحمد مسكين بالخلعه راح حدا الرويضه ديال التراك كيبكي كيبكي، ما فاهمش داكشي واش هو كيحلم، واش بصح، شنو هادشي؟ ربي مولاي. ناض خلى التراكتور تم، رجع يجري سبيكالتو مسكين، هبط الخريب. أمي بارك الله يرحمها عشافت فيه، عارفين الناس ديال بكري جواج النية، ها كتشوفك من الباب غتعرفك اشبك وشنو عندك، الا دارت لك سكانير. اشافي قالت لي محمد اه اش كاين؟ قال لها خويتي ما عندي ما نخبي عليك، قال هادشي اللي وقع معايا عمرو طرا ليا. الدراري فين هما؟ قالت لي الدراري كلشي راكب. الساعة خويا الصغير يلا زيد، كنا ثلاثة البنات، الساعة يلا تزاد خويا الصغير سميتو سي محمد، الله عنده شي 6 شهور. دخل بو محمد بعدا عطاتو يغسل دوش كلا، مسكين كان كيكمي كازا كما واحد الكوايرو، الله يعفو على الجميع. دخل برك هز وليدو، هو كشتو والد ثلاثة البنات، حنا ثلاثة ما عمرو ولد دري ملي ولد سي محمد. عارفين كاع الرجال ملي كيولد شي وليد راه تيولي هو الكبده ديالو وعوينات. هو ما كان كيغبر عليهم 3 شهور، شهرين، بالشهر، على الحرث والحصاد والبنيو. الانسان تيقلب على طريف ديال الخبز. ما عليه، فرشوا ديك الليلة رقدوا. الوالد بيت كيتقلب، فتح لي في المنام، قالت لي محمد راني قلت لك عنديك ندي العزيز عليك، بغيتي تنجا ها انت مال الدنيا كله بين يديك، طلبوا اش تسال؟ قولها من نهارك تصبح بخير. باق مسكين روقاتو تساك. والدة قالت لي انت مالك الراجل؟ لا راه وقفت عليك. قالت لي خودني ولا نديرك العزيز، لا ما ديتك انت عزيز. المهم تيقول اش هاد المكتوب طاح، واش درت انا في بنيتي تيطال. نعسو ملو نعسهم صباح الصباح. ناضت الوالدة كالعادة في الطيارة، والله يرحمه كان عزيز عليه الشيار مدهون واتي بالنعم، من عشاق الشيار مدهون بزيت العود وطبوط اتاي. انسان كان كريم، نهار السوق نهار الحد راه يجيب الكفة عامرة، ما كاينش شي واحد دخل لدارو خرج جيعان. كانت العائلة كلها كاع اللي كيخدموا في قريبكا نهار السبت راهم بايتين عند محمد وعند باركه طيب ومحمد يصير. الحمد لله ما علينا. الوالد داك النهار تاني ما مشاش الخدمة، عز تاني في الليل. كانت جده مسكينه الله يرحمها، ما تبقى حتى هي مرا كبيرة، امي هنيه الله يرحمها، كانت هي مرا كبيرة ورزينه وخاتره. كان با عزيز عليها لان ولداتو على العبر، هو الوحيد اللي عندها. هذه قصة اخرى، قصتها مع الولادة نعاودها لكم ان شاء الله. المهم كبيرة تتقول نعسني الوالد في الليل، وقفت عليه قلت لي راه قلت لك غنديك ندي العزيزة عليك اليوم، غنديلك العزيزة، اوجد راسك ولدك عمرك حلمتي. هاد مسكين تيقفقف، الشتا تصب. عارفين بكري راه ما كانش اتساع، بنادم راسها الله كيتساتفو فيها كالسردين. جدا ناعسه في قنت، امي في قنت، حنا الدريات حدا بعضياتنا وبوحدها كويس. الا بارك بارك نوضي نوضي. امالك؟ قالت لها واحد مالك؟ قال لها نوضي نوضي الكيف غتدي لي. الوليد الدري قالت لي راه راقد بسم الله حلقات، حنا على فالك. قالت لي راه راقد راه بخير. قال لها قلت لك نوضي، قلت لك نوضي، قال لها قلت لك نوضي راه الكافرة بالله. قالت لي نديك ولا نديرك العزيز عليك، اليوم غنديرك العزيز عليك وغتشوف بعيني. قالت لي نعال الشيطان، غدا نعيطوا للفقيه ديال الجامع او يقرا عليك شوية القران وتولي بخير. قال لها قلت لك نوضي. هو مسكين حس كبده، الله يحسن العون. ناضت جده مسكينه، سمعتهم كي تيتناقروا امالكم امالكم، الا فينا هو ولدي ناعس وحداهم. هز الدري قالت لي جده راه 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 سي محمد انا نشد. قالت لي هات الدري هو يضحك على مزينات. قالت لي مالك مالك مخلوعه تقول انت اللي ولدتي؟ اويل. قالت لي حقا حيت ولدتي ثلاثة البنات او تزاد هو على الدريات حيت عزيز عليك درتي معاه البال على الشيطان. نوض نوض توضا. قالت لي وصلي جركيعات تقلع. قال لها خاطري ما مهنينيش، خاطري ما مهنينيش. لحظة في لحظة يا الخوت، دري زراق شاكشو خرجت. لحظة دري تخنق مصابو ما يعرف. الله جات جدة بغات تبوس وخرجت الروح مع بغات تسليمة مع خرجت الروح. مات سي محمد. ماتت فرحة ومعي كينة كانت الزنقة معانا، كو الحباب معانا، انا حتى واحد ما كان متيق هادشي. سير يا الايام، جي يا الايام، هاد شوية الموت ديالو تتنسى. توقفت عليه واحد النهار غادي هو تيبني ديك الساعة، كان ديك الوقيته عنده شي دار معطيه باش يبنيها بالحجر. قلت لي راه قلت لك ندي لك العزيز، لا انا معاك بالله وش ياك ديتي اللي بغيتي، انا ما حافيتكش، وهذا قضاء الله وقدره وكتاب عليا ومكتوب، انا مزوق حافظي لي على ولادي، حنا دابا مخالصين، حافظي لي على ولادي حميهم ليا، ولا بغات طرا ليهم شي حاجة خايبة بعديها. قالت لي شوف، قالت لي انا ملي قلت لك بغيت ناخذ، قالت لي اصلا كنت غنتقم، كنت غنقتل على شي واحد من ولادي. علاش؟ انك انت اللي ظالم، انت اللي تعديتي لينا ودخلتي ارضنا. لا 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 انا ما كنتش عارف، ماشي بهاد الطريقة، بنادم راه ما تيتعاملش بحال هكا، انا ما اديتكش، انت اللي اديتكم، سمحوا لي، ودابا درتي اللي درتي، انا مزوق فيك، ما تحرمينيش من وليداتي. قالت لي على كمان انا مخالصي شابه خدام صافي، تناسات القضية، ولات اي حاجة كتبغي توقع تيحس بها سبحان الله. وحده من خواتاتي الكبيرة فينا فاطمة كانت دخلت عند شي مرا، وديك المراة حطت ليها شي حاجة تاكلها، قالي لي شي حاجة وما كلاتهاش، ما جات تهزها وهي تكفح ليها من يدها. صافي جات للدار حتى هو بارك، عيني مشى قلبات هو يشوف فيها، الا شكون عطاك شي حاجة تشربيها وتكفحت؟ قلت لي لا وما كاينه حتى حاجة. الا قلت لك قولي، قلت لي راك ساعد فلانه عطاتني زلافه ديال الحريره او نشربها كتزلق لي من يدي، الا كانت دايرة لك فيها التوكيل. شي تصدم كيفاش عرف من غير هاد اللقطة هادي. تاني مرة اخرى باركين اتنطق باركه باركه، هادي اللي جاية الا دخلت ما تخرجش، الا دخلت ما تخرجش، نوبي عليكم، الا دخلت ما تخرجش. حتى كيدق الباب طق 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 طق، شكون لقاتها؟ امي جارتها. قلت راني خليت البوطه شاعله، قلت لها قلت لها رانا بغيت اش طلبت، انا حتى ما بقيتش عاقلة كاع شنو طلبت. قلت لها شوفي خوتي ما كاين ما نخبي عليك خواتات، محمد هتا دوا دروك قالك هادي اللي دقت تخلي واش تخرج نوبه على راسها. انت قالت انا على الشيطان ولا لا ندخل ما نخرج، قالت راني خليت البوطه شاحله، سيري سيري. خرجت المراة معاه وصلت للدار، المراة كانت حامل معاه، وصلت للدار مع طاحت مع عطا ربي خير. هزو المراة السبيطار صار لها. مرة اخرى تاني بكريه، ديك اللقطة ديالهم هذيك الوقيته ديال 77 ما كانش لا تليفون، ما كانش واتساب، ما كانت حاجة. انا الرقاص بحال دركا هما من بني خلف ولا من ولاد عبدون لهذا كيجي الرقاص راه فلان عدو عدو عدو، عاد دوك اللي في المدينة هنا في الدواور يهبطوا. كانت اخرى وكاع ما كانش عامر، دوار علال السوق حوانت اللي كانوا في المدينة هنا حي السلام تا هو ما كانش ديور بزاف. ما علينا، جا الرقاص طق في الدار، حتى طلتهم قال لها خالتي باركه عمك شو واش تصيبي ولا ما تصيبيش راه محن. اش سير تقول؟ قال لها راه طاح من فوق العود، راه محن، راه مقبلينه. دخلت مسكينه تندب وتخوت، راكم عارفين عيالات بكري، واه ما انت على ميمي غيبي، واه ما انت. اتدخل الوالد بالبيكال، قالت ليه والو، كان المغرب غرب والو، نونو بعيون تديني درك على البيكالا حتى لبني خلف نشوف. قالت لي عمي ونطمن عليه ونبقى معاهم عندنا. قلت لها الصباح ونشد لك المركب. قالت لي وتقول الا تقعد. ناض بركب على البيكالا قدامه، غاديين غاديين غاديين، وصلوا لحدا العامريات. ولاد خريب كاع عارفين الهبطه ديال العامريات والناس ديال خريب. وصلوا حدا العامريات، ما حتى يتلفت يلقى حداهم علي من حاشاكم حمار، ومن اللور كيبان لك الضو بحال طوموبيل جاية. تقول يا محمد تشاور تشاور، ورانا طوموبيل جاية تشاور. تيقول لها قلت لك زيدي وسكتي. ومحمد تشاور، قال لها زيدي سكتي ولا غنركبك فوق الحمار. قالت لي لا لا صافي هنا. شوية ثاني محمد تشاور، قالت لي راه الطوموبيلات ورانا. قالت لي قلت لك زيدي وسكتي. بقى داك الحمار حداهم شوية، جدي عيا قال لها هبطي ركبي على الحمار. ما عرفوش الحمار منين بعت، غادي يخليوه في بالك، ما عرفوش منين بعت. نبا فاهم. هبطت جده ركبها على الحمار، غادي هو بيكالا والضوغه وراهم، تبارك على طوموبيل جاي غادي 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 غادي. والناس ولا الناس خريب كاع عارفين المسافة ما بين عمريات وبني خلف. نقول لكم بكري والبرد الشتا. مع وصل بواحد الحطه ديال عم الوالدة، ودي لهم الله يرحم الوالدين الله يخلف عليكم. قالت لي انت مع من داوي راجل؟ قال لها قلت لك زيدي وسكتي. قال الوالد على هاد الحال ولاو اي حاجة بغات طرا الا كيحس بها هو. سيري الايام جي الايام، واحد النهار نفس المرة اللي كانت دارت لختي المرة الاولى عطاتها الحريره، جات عند اختي الوسطانيه، اختي صغر مني الوسطانيه سعاد، جابت لها الحنة وقالت لها ديري هاد الحنينه راه مزيانه للرجل. دارتها اختي كي زحفت، ما عرفوش مال مده وهي زحافة مسكينه ما كتنوض ما والو. فقدنا الامل فيها، بنادم ما كاين لا طيب لا والو، ما عارفين حتى حاجة. نقول لكم راه كنهضروا على 77، بنادم باقي امي تانية والعشوب. هذا هو واش كيلتجأ الفقراء، هذا هو كان هو الطبيب ديالهم. واحد النهار باركه امي مسكينه دايرة حنينه وباركه مجمعين في البيت، امي دايزين دوك عقلتو دوك اللي كيديروا الجدبه في الزناقي، كيشربوا البقار المطيب، تيكونوا يديروا القصبة بحال بوهاله، تيقولوا البوهال سلمين وطالبين تسلم. امي مسكينه ديك النية اللي فيها خرجات عندهم مسكين وخرجه قالب ديال السكر. شكون ديك الساعة اللي عندها قالب ديال السكر؟ الفقر صعيب بنادم باش يكون عنده المونه كاملة. خرجت عندهم قالت لي شوف انا ما بغيت حتى حاجة، هاكو هاد الابيض ودعوا لي مع بنيتي راه زحفت ليا من رجليها. آلي خرجت امي سعاد اختي، داروها وسطهم، داروا عليها ويديروا واحد الوجبة الا سمعتيها اقسم بالله لحمك يشوف. يجذبوا ويبخوا عليها، يجذبوا ويبخوا عليها، يقول لها يلا بنتي نوضي على سلامتك. اقسم بالله لاختي وكذا. كاينين الناس اللي عارفين هاد القصة وانا معاودها لكم، والناس عارفين حق. وقفت على رجليها وما بقات تشكر في دوك الناس، طلبت منهم المسامحة، قالت لهم سمحوا لي وكون عندي اكثر نعم. امي طلبت منهم السماحة من دوك الناس باش تعرفوا انها كانت النية، كان بنادم باقي فيه الخير، ماشي بحال هاد الوقت اللي ولينا فيه دابا. صحات اختي، مشات الايام وجات الايام ومشات الايام وجات الايام، الوالد ما بقاش كيشوف هادشي وتزاد عندنا دري، زادت الدريه من وراه. عشنا بخير الحمد لله، ولكن بقينا مرة الا بغات توقع شي حاجة تيحس بها وتيقولها لي. حتى شاءت الاقدار واحد النهار مسكين هذا قبلها كان بارك معايا، حنا كبرنا وتزوجنا وولدنا، برك معايا داك النهار ويقول لي جيبي لباك الشوارع قال ونموت. اويلي قالت لي بان على الشيطان، قالت تموت روح الشوا وتموت. من ديك الليلة حسبنا 40 يوم من ورا ما كلا الشوا مسكين، غادي دار حادثه، ضربو كاميو، محن شوية في ضلعاتو ضامو، ولأن اللي اثر عليه اثرت عليه الريه. قلت لكم قبل كان الوالد تيكمي لدارو، كيكمي الدخان، ولكن بكري كاع كلشي كان تيكمي. مرض مسكين وتخنق 40 يوم مسكين ما فاتهاش. مات با محمد وما تسروا معاه وما تتحكيتوا معاه. كنتمنى تكون عجباتكم القصة. شكرا للدعم ديالكم، شكرا بزاف. ما كرهتش تعاونونا بال partage وب les j'aime ومونطيرات زوينين. وكيف قلت لكم اللي عنده شي قصة حقيقية خليها لنا في الانستغرام ولا في التيك توك ولا في الفيسبوك، حنا راهن اشارتكم ان شاء الله. كاينين قصص زوينة غتسمعوها. دمتم في رعاية الله والى اللقاء.